السلام عليكم ورحمة الله. إذا اليوم مع المفيد الأولى إعدادي مسار دولي لاباج 71 صفحة 71. دونك ديما مع لي نومبر غولاتيف. كنقول لي نومبر غولاتيف سيتادير لي فيهم البلوس أو الموان. دونك هنا في الدرس هذا لاديسيون ولا سوستراكسيون الجمع والطرح. دونك عثمان مونت 4 مارش بوي ديسون 2. دونك طلع 4 درجات ومن بعد نزل جوج. دونك هنايا طلع 4 درجات ونزل جوج. إذا لا طلع 4 ونزل جوج معناه بحال طلع جوجات. دونك عثمان كونستات كو لي دو ديبلاسمون كيل ا فيكتوي غوفيان ا مونتي 2 مارش. إذا نلاحظ بأنه طلع جوجات، طلع 4 ونزل جوج، إذا بحال طلع جوج. دونك طلع 4 بلس 4 نزل جوجات بحال موان 2. دونك هنايا عطاتو بحال طلع جوج درجات. دونك بلس 4 بلس موان 2 راهي بلس 2. عثمان ديسون 3 مارش بوي ديسون 4 مارش. دونك نزل 3 درجات ونزل 4. إذا هنا شحال نزل في المجموع؟ نزل 7 درجات. ها هما نزل 3 ومن بعد نزل 4. إذا نزل في المجموع 7. سيتادير نزل 3 موان 3 نزل 4 يعني موان 4. إذا نزل 3 ونزل 4 بمعنى نزل 7 في المجموع. إذا هنا لاحظتو 4 نقصنا منها جوج عطاتنا جوج، وهنا 3 زدنا على 4 عطاتنا 7. إذا إمتى كنجمعو العددين؟ إمتى كنطرحو العددين. إلا كان لو سين ديفيرون مختلفين طرح 4 نقص منها جوج. إلا كانوا لي سين بحال بحال 3 نزيد على 4. وديما السين كنديروها ديال البلو لوان. دونك موان 3 و موان 4 شكون هو البلو لوان على الصفر؟ هو موان 4. دونك غندير موان. هنا شكون هو البلو لوان على الصفر؟ هو 4. دونك غندير بلوس. دونك السين في الجواب كتكون ديال لو بلو لوان اللي بعيد من الصفر هو اللي كنديرو ليه السين ديالو. كانوا بحال بحال نطرح، عفوا كانوا مختلفين نطرح، كانوا بحال بحال نجمع، كانوا مختلفين 4 ناقص جوج نطرح، كانوا لي سين بحال بحال ناقص ناقص نجمع. Très bien, complétez le tableau ci-dessous en remplaçant les deux déplacements d'Othman par un seul déplacement. يعني هنا complétez les égalités. دونك عندنا هاد لو طابلو هذا. دونك شنو هنا عندي عثمان مونت دو 8 بوي ديسون 4. دونك طلع 4 ونزل طلع 8 ونزل 4. إذا بحال غير طلع غير 4 لأن هو نزل من هادوك 8 نزل منهم 4. دونك بحال طلع 4 بلس 4. هنا عثمان مونت دو 5 طلع ب 5 بوي مونت ب 2 من بعد طلع ب 2. دونك طلع ب 7. هنا عثمان ديسون ب 7 نزل ب 7 بوي ديسون ب 3 نزل ب 7 ونزل ب 3. إذا نزل ب 10 7 و 3. هنا عثمان ديسون دو 4 بوي مونت 4. إذا نزل ب 4 ويطلع ب 4. إذا بحال ما دار والو، رجع لبلاصتو. دونك 0. نزل ب 4 طلع ب 4. دونك 0. عثمان ديسون دو 6 بوي مونت 1. دونك نزل ب 6 وطلع غير بوحدة. دونك بحال بقى نازل بخمسة لأن وحدة هو طلع بها. إذا هادشي اللي قلنا قبيلة، إلا كانوا لي سين بحال هادي بلوس موان مختلفين راه كنطرحو 8 نقص منها 4 تعطيك 4. مالا كانوا سين بحال بحال بلوس بلوس جمع 5 زائد جوج 7. بحال بحال جمع 7 زائد 3 10. هنا مختلفين وحدة مو وحدة بلوس طرح 4 ناقص 4. هنايا مختلفين طرح 6 نقص منها 1. دونك ديما مختلفين نطرح. L'activité 2, Kenza habite au 3e étage. Pour se rendre au premier sous-sol, elle doit descendre 4 niveaux. Donc, هنايا ساكنة في 3e étage. إلا بغات تهبط لتحت للأسفل elle doit descendre 4 niveaux. خصها تهبط 4 المستويات. On peut traduire cette situation par donc هنا غتنزل ب 1 وغتنزل ب 3. إنشاء الله تولي نازلة بموان 4 لحقاش سو سول 3 كينزلونا للأرض ووحدة كينزلنا سو سول يعني تحت الأرض. سا مامون غار سا فواتور أو باركينغ. باركينغ غالبا تيكون في سو سول دي دوزيام سو سول يعني دوزيام سو سول تحت الأرضي. Elle prend l'ascenseur pour se rendre au 4e étage. Donc de combien de niveaux monte-t-elle؟ شحال من نيفو غتطلع؟ دونك هنايا كاينه هي في دوزيام سوسول. اذا هنايا باش نفهمو اكثر بحال عندنا هنا هي ساكنه هنا في الكاتريام
لأن ساكنة قالك في كاتريام في تروازيام ايطاج، دونك هني ساكنة في تروازيام ايطاج، في تروازيام ايطاج. دونك هذا الدوزيام ايطاج، هذا البروميي ايطاج، هذا الأرض، وهنايا كاين سوسول تحت الأرض، وكاين دوزيام سوسول يعني تحت الأرض. دونك هي بالنسبة لكنزة كتهبط 4 نيفو. علاش؟ لأن كتهبط 3 1 2 3 وكتهبط 1 باش تمشي للسوسول هنايا. هاهي بوغ سو روندر او بروميي سوسول فاش تحت الأرضي خاصها تنزل 4 نيفوات. دابا سا مومون غار سا فواتور او باركين دو دوزيام سوسول، يعني دارت الباركينغ هنا الطوموبيل في الدوزيام هنا تحت الأرض. إذا il prend l'ascenseur pour se rendre au 4e étage. بغات تطلع دابا للكاتريام ايطاج. دونك دو كومبيان دو نيفو مونتيل؟ دابا هي بغات تطلع للكاتريام ايطاج، هما قالنا كنزة راه في تروازيام ايطاج، ولكن لا مامون دابا بغات تطلع للكاتريام ايطاج. دونك شحال غتطلع هنايا؟ غتطلع هنايا هنا 2 وهنايا 4. دونك هي 6 نيفو، غتطلع ب6 المستويات، 2 باش توصل للأرض، وهنايا 4 فوق الأرض. دونك هنايا موان أو بيان هنا بلوس 4، وغنزيدو عليه 2 مستويات، حيت هي نورمالمون بغينا الفرق ما بين هنا لهنايا كنديرو بلوس 4 كنقصو، حيت بغينا الفرق كنقصو منها موان 2. وهنا ديما فاش كيكون عندي الموان في الوسط راه كنرجعو بلوس، ديما نرجعو بلوس، ولكن هنا ندير لوبوزي ديال موان 2 هو بلوس 2، دونك هو بلوس 6. دونك 6 نيفوات غتطلع ب6 نيفوات. ديما فين ما يكون عندي الموان الوسط كنرجعو بلوس، وهنا ندير لوبوزي، كانت موان 2 ندير بلوس 2، كانت بلوس 2 ندير موان 2. Très bien. Activité 3, droite graduée et distance. Donc sur cette droite graduée, l'unité de longueur est le centimètre. Donc nous avons le centimètre. 1 cm, 2 cm et là, très bien. Donc calculer les distances BC et DC sans utiliser les abscisses des points. Donc nous avons le مسافة BC. Donc la première question. Donc BC. دونك بي سي الا بغينا بي سي قالك بلا ما نستعملو كل وحده و لابسيس ديالها. دونك كاينه من 2 حتى ل 6. دونك 1 2 3 4 سنتيمتر. بالنسبه لدي سي دونك دي سي دونك 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. دونك 11 سنتيمتر. Très bien. Retrouver le même résultat à l'aide des abscisses. D'abord, on va les abscisses. Donc, BC, ديما لا بغينا la distance مثلا BC كنديرو لابسيس ديال الكبير ناقص لابسيس ديال الصغير. دونك هنايا لاحظتو عندي بي سي لابسيس ديال بي هو 2، لابسيس ديال سي هو 6. دونك الكبير هو 6. دونك 6 ناقص لابسيس ديال بي هي 4. إذن هي 4 سنتيمتر. نفس الجواب. دي سي سنتيمتر بطبيعة الحال. دي سي دونك دي عندي موان 5 و سي عندي 6، هذا هو الكبير. دونك سي ناقص وندير ديال دي ناقص 5. دونك كيما قلنا قبيله هذا ديما نحولوه. دونك هذا 6 ولا بلوس 6 راه بحال ديما هذا نرجعوه بلوس ونديرو هنايا لوبوزي. دونك هي هنا نفس لي سين قلتنا فين ما يكون عندهم لو ميم او بيان لي ميم سين كنجمعو 6 زائد 5، والسي راه كنديروها ديال بلي لوان هو 6 هو اللي بعيد على الصفر. دونك بلوس دونك بلوس 11. دونك القاعدة هنا سهلة، إلا كان عندي نفس الإشارة يعني لو ميم سين بحال إذا كنجمع العددين. ولا كان عندي دي سين ديفيرون دونك سين ديفيرون هنا لي ميم سين. ولا كانوا سين ديفيرون كنطرح. دونك صافي بحال هنايا دابا عندي ميم سين بحال جمعت 6 زائد 5 11.
عندي إشارتان مختلفتان، راه غنطرح كبير نطرح منه الصغير. Très bien. Maintenant, la deuxième question. Donc, هذه A وهذه B. La deuxième question. Donc, هنا عندي Amine affirme que pour calculer la distance entre deux points, il faut effectuer la différence entre leurs abscisses. Amine a-t-il raison? Donc, هادشي راه هادشي اللي درنا. Pour calculer la distance entre deux points, باش نحسب مسافة ما بين deux points, خاصني ندير الفرق la différence entre leurs abscisses. داكشي اللي درنا الفرق ما بين leurs abscisses. Donc, Amine a-t-il raison? Donc, oui, Amine a raison. عنده الحق. a raison يعني هداكشي اللي قال راه صحيح. Très bien, ندوزو l'activité 4. Donc, complétez le tableau suivant en utilisant l'activité précédente. Que remarque-t-on? Donc, هنايا نكملو هاد لو طابلو هذا. دونك كما كتشوفوا هنايا عندي A moins 2 B 5. دونك A moins B. دونك إلا طبقت هنايا دونك A هي moins 2 moins B هي 5. دونك كما قلنا قبيله دائما الاول كنحتفظوا به، هذا ديما نرجعوه بليس وهذا نديرو لوبوزي ديالو. دونك عندي هنايا نفس الاشاره، ما معناه كندير ديال بلو لوان اللي هي 5 عندهم نفس الاشاره غنجمعهم 7. دونك هنايا خصني نكتب 7. بالنسبه لهنايا a بلس موان b A. دونك هذه درنا A moins B. بالنسبة ل A plus moins B. دونك A هي moins 2 plus moins B هي moins 5. دونك هنايا عندهم ديال بلو لوان بعدها 5 هي البلو لوان موان عندهم نفس الإشارة نجمعهم. دونك هنايا moins 7. هنايا راه moins 7 هنايا حتى هنايا هنا حسبت انا هادي موان 7 وهادي موان بي يعني موان 5. موان بي هي موان 5. طيب بيان ندوزو لهادي دابا. دونك نبداو ب ا موان بي. دونك هي 1 موان بي شحال هي موان 2. دونك كما قلنا دائما غادي الاول كنحتفظوا به، هذا ديما كنحولوه للجمع وهذا كنديرو لوبوزي ديالو. دونك هنايا عندي لي ميم سين نديرو ديال بلو لوان اللي هي هذه هي بلو لوان على 1 ونجمع فيما يكون عندهم نفس الاشاره نجمعوا العددين. طيب بيان اذا هنايا عطاتني بلس 3. هنا موان بي، اذا هاد الموان مع هاد الموان لان بي هي موان 2 دونك موان 2 هي بلس 2. هنا A plus moins B. إذا A هي 1 plus moins B هي moins 2 moins 2. إذا غتعطيني هي 1 plus moins هي plus. دونك هنايا عندهم نفس الإشارة ونجمعهم. دونك plus 3. إذا لاحظتو هاد A موان B هي A بلس موان B. هادشي اللي قلنا هاد موان نرجعوها بلس و B كنديرولها لوبوزي ديالها. دونك نفس النتيجة غتعطينا هنا و هنا. دونك نبقاو نحسبو على الأولى فقط. دونك A ناقص B إذا هي 3 ناقص 5 دونك بلس 3 موان بلس 5. دونك كيما قلنا ديما الوسطاني غنرجعوه بلس وهذا نديرو لوبوزي ديالو. دونك إشارتان مختلفتان كنديرو الإشارة ديال لو بلو لوان على الصفر اللي هي 5 ناقص وماشي بحال نقص 5 نقص منها 3. دونك عطيني موان 2.
إذا حتى هنا موان دو. هنايا ناقص بي يعني ناقص 5. بالنسبة لهادي أ ناقص بي، إذا هي موان 3 هي أ ناقص بي هي موان 2. دونك هنايا موان 3. ديما هادي قلنا نرجعوها بلوس وهادي نديرو لوبوزي. دونك هنايا إشارتان مختلفتان. غندير ديال البلو لوان اللي هي 3 هي اللي بعيدة على الصفر. 3 نقص منها 2 دونك موان 1. دونك هنايا موان 1 وهنا موان 1 وهنايا ناقص بي يعني ناقص 2 دونك هي زائد 2 بلس 2. بالنسبة للأخرى دونك أ ناقص بي دونك هي أ هي 4 موان بي هي 1. إذا ديما الأول نخلوه، هادي ديما نرجعوه بلوس وهذا نديرو لوبوزي. فين يكون عندي ناقص الوسط نرجعو زائد وندير لوبوزي ديال اللي من وراه. دونك هنا بلوس هنا موان يعني البعيد على الصفر هو هذا يعني بلوس، وماشي بحال بحال هذا بلوس وهذا موان 4 نقص منه 1. دونك بلوس 3 هنا موان بي هي موان 1. دونك إلى هنا أنهينا التمارين الصفحة 71. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله.